اكتر من تعليق وصلني على فيديو خطوات رفع السيو بيقول الطريقة صعبة مع انها سهلة جدا، يا اما انتوا يا جماعة بقى مكسلين تطبقوا الخطوات. اهلا بيكم في قناة تيبس فور لايف. الطريقة دي اثبتت نجاحها معايا ومع الناس اللي طبقتها وقنواتهم اصبحت ظاهرة في البحث، حتى لو حاسين انها شغلانة ده بس في الاول، لكن مع الوقت هتبقى خطوات روتينية مش اكتر. مبدئيا هو ايه معنى السيو علشان الناس بس اللي اول مرة تسمع الكلمة دي؟ السيو هو مجموعة خطوات اساسية هدفها دفع الفيديو بتاعك للظهور في محركات البحث وبالتالي ظهور القناة. يعني لو طبقت الخطوات دي في كل فيديو هتعمله يبقى قناتك كلها هتكون ظاهرة في البحث، ولو اهتميت بمحتوى الفيديو وجودته اكتر فيديوهاتك هتظهر كمان في المقترحات. السيو كله بيتلخص في انك بتختار اول حاجة عنوان الفيديو، ودي حاجة كلنا بنعملها بكل سهولة. ولو عاوز العنوان يكون احترافي شوية هتكتب موضوع الفيديو بتاعك في محرك بحث جوجل او يوتيوب، وهتشوف الناس بتكتب ايه في البحث عن الموضوع بتاعك، وهتكون العنوان على اساس العبارات اللي الناس بتكتبها. دي اول خطوة في السيو، انك من خلال العنوان بس بدأت تستهدف مشاهدين وبتشوفهم بيدوروا على ايه وتقدمه لهم. تاني خطوة في السيو هي كتابة الوصف. في صندوق الوصف بتبدأ تكتب محتوى الفيديو بتاعك، يعني بتشرح للناس الفيديو بيتكلم عن ايه او بيناقش ايه في صيغة جمل وعبارات وصفية بتحتوي على نفس الكلمات الرئيسية المستخدمة في العنوان. لو انت تجاهلت صندوق الوصف وما كتبتش فيه حاجة وانت قناتك لسه صغيرة هتفقد جزء مهم داعم للفيديو، لان السيو مش معتمد فقط على العنوان او العلامات اللي لسه هنتكلم عنها دلوقتي، لا، السيو منظومة متكاملة اهم خطواته هي العنوان وصندوق الوصف والكلمات المفتاحية او العلامات. التلاتة دول معتمدين على بعض في استخدام نفس الكلمات الرئيسية المتعلقة بمحتوى الفيديو. لو القناة صغيرة هتحتاج منك اهتمام بالتلاتة مع بعض، لان بعض القنوات الكبيرة وصلت لمرحلة انهم بيرفعوا الفيديوهات الجديدة مع وضع عنوان بس للفيديو ومفيش اهتمام بوصف او علامات، لان كده كده جمهورهم موجود والقناة كبرت وانتشرت وما بقتش محتاجة تهتم بالسيو قوي. لكن القنوات اللي ما زالت صغيرة فلازم تهتم بالسيو. طيب صندوق الوصف ممكن نضيف له ايه تاني غير شرح المحتوى؟ ممكن نضيف له روابط لفيديوهات تانية عندنا في القناة، ممكن تكون الروابط دي متعلقة بالفيديو الحالي او جزء تاني ليه، وبالتالي انت من خلال صندوق الوصف بتعمل دعاية لمجموعة تانية من فيديوهات قناتك. كمان من خلال صندوق الوصف ممكن تضيف الفصول او المقاطع اللي بتتقسم للفيديو واللي احنا شرحناها قبل كده في فيديو سابق، واللي فايدتها بتكون ان المشاهد بيروح للحاجة او المقطع اللي هو عايز يتفرج عليه مباشرة من غير ما يحتاج يتفرج على الفيديو بالكامل ويزهق ويخرج بدري. كمان من خلال صندوق الوصف بتقدر تضيف حاجة اسمها هاشتاج اللي كلنا عارفينها وبنشوفها كتير على فيسبوك، والهاشتاج ممكن يكون جزء من العنوان بتاع الفيديو، وفي الحالة دي بنستخدم كلمة واحدة هاشتاج. لكن لو عايزينه يظهر فوق العنوان بتاع الفيديو يبقى لازم نضيفه في صندوق الوصف عن طريق وضع هاشتاج قبل 3 كلمات مفتاحية، متاح فقط 3 كلمات مفتاحية، وفي الحالة دي الهاشتاج بيظهر فوق عنوان الفيديو بالشكل ده. خلصنا العنوان وصندوق الوصف، نيجي لثالث نقطة وهي العلامات. والعلامات تعتبر هي المسؤول الرئيسي عن دفع الفيديو وظهوره، وكمان بتربط بين العنوان وصندوق الوصف، وما ينفعش اكتب في العلامات كلمات لا تتعلق بمحتوى الفيديو بتاعي، او اروح لقناة تانية كبيرة وانسخ العلامات بتاعة الفيديو بتاعها على اساس ان انا ارفع مثلا القناة بتاعتي او اظهر لجمهور القناة دي على سبيل المثال. الكلام ده غلط ومش هيفيد الفيديو، بالعكس هيضره. ليه؟ لان زي ما احنا قلنا العلامات بتخلي الفيديو يحقق سكور كويس ويعلى لانها بتحتوي على نفس كلمات العنوان بتاعنا. يبقى ازاي انسخ علامات قناة تانية كاتبة عنوان مختلف عن العنوان اللي انا بستخدمه؟ لكن متاح حاجة تانية، لو في قناة كبيرة مقدمة فيديو بيتعلق بمحتوى الفيديو اللي انا بتكلم عنه، في الحالة دي ممكن بس اخد الكلمات الرئيسية بتاعة العنوان بتاعها واضيفها للعنوان بتاعي، وبعد ما اخلص تكوين العنوان ابدا اظبط العلامات بتاعتي من عنواني انا زي ما هنقول دلوقتي. في الفيديو ده شرح مفصل لطريقة وضع العلامات ورفع سيو اليوتيوب من خلال الاستعانة بأداة فيد اي كيو. يا ريت نراجعه بعد ما اخلص لانه بيوضح خطوات رفع السيو خطوة خطوة وبسهولة. وملخص الخطوات دي اني باخد العنوان بتاع الفيديو وبنسخه 5 مرات، وممكن احضر نوت باد زي دي علشان تسهل عليا النسخ واللزق لو انا بشتغل على الكمبيوتر.
بنسخ العنوان 5 مرات علشان ألزقه في العلامات. طب هي العلامات مش هتقبل ان انا اكرر العنوان بنفس الكلمات كل مرة. طب علشان اكرره اعمل ايه؟ بغير كل مرة في العنوان كلمة او حتى حرف علشان صندوق العلامات يقبل تكرار الجملة. يعني لو انا كاتبه العنوان مثلا خطوات اضافة كلمات مفتاحية للفيديو، ازاي اكرر لزق الجملة دي 5 مرات؟ اول مرة هلزقه زي ما هو كده، والمرة التانية ممكن اشيل كلمة منه ولتكن مثلا اخر كلمة والزقه بالشكل ده، والمرة التالتة ممكن اضيف للجملة كلمة مختلفة، ممكن اضيف مثلا كلمة على يوتيوب، وفي المرة الرابعة ممكن اضيف كلمة رئيسية، وهكذا. ولو لاحظنا انا مش بغير ابدا في اول الجملة، التغيير دايما بيكون في نص الجملة او اخرها، لان اول الجملة ده بيكون اهم حاجة، بيخلي يوتيوب يربط بين العنوان والعلامات وبيحس انها نفس الكلمات او نفس المحتوى مش محتوى مختلف. طب بعد ما لزقت العنوان 5 مرات اعمل ايه تاني؟ صندوق العلامات بيسمح لي ان اكتب فيه جمل واكتب كمان كلمات منفردة. طب انا خلاص كتبت جمل، يبقى فاضل ايه؟ فاضل الكلمات. هكتب كلمات منفردة برضو من نفس العنوان، يعني هكتبها بالشكل ده، اكتب كلمة خطوات واضغط انتر، وانزل اكتب كلمة اضافة واضغط انتر، وبعدين اكتب مثلا كلمات مفتاحية واضغط انتر، وكلمة الفيديو واضغط انتر. بكتب كل كلمة لوحدها، وممكن اضيف كلمات تانية متعلقة بمحتوى الفيديو اللي انا بتكلم عنه وما تكونش موجودة في العنوان، مفيش مشكلة. يعني الفيديو بتاعي مثلا بيشرح سيو اليوتيوب، يعني ممكن اكتب كلمة سيو اليوتيوب، وممكن اكتب كلمة يوتيوب، وممكن اضيف لها الف ولام فتبقى اليوتيوب، وممكن اكتب كلمة يوتيوب باللغة الانجليزية حروف سمول، وممكن اكتبها مرة كابيتال. كل ده بيرفع الفيديو بتاعي وبيرفع ظهوره طالما ما خرجتش عن الموضوع اللي انا بتكلم عنه. وانتوا على حسب المحتوى بتاعكم بتضيفوا كلمات متعلقة وافكار مختلفة براحتكم. وفي الفيديو اللي قلنا عليه ده شرح مفصل اكتر باستخدام فيد اي كيو هتساعدكم اكتر في رفع سيو الفيديو. وبعد ما نخلص ال3 حاجات دول اللي هم العنوان والوصف والعلامات، بنظبط صورة مصغرة جميلة ومعبرة، ويبقى كده الفيديو جاهز للرفع، ويوتيوب بالتأكيد هيقترحه ويظهر في محركات البحث. اخر حاجة، الناس اللي بتسأل على السكور اللي بتعرضه اداة فيد اي كيو على الموبايل وانه مختلف عن الكمبيوتر. هنا في الكمبيوتر الدرجة لو من 100 بتبقى متقسمة على جزئين، 50 و50. اللي فوق دي هي الدرجة بتاعت شغلي انا على الفيديو كله والكلمات المفتاحية المناسبة اللي اخترتها في العنوان والوصف والعلامات، والدرجة اللي تحت بتكون على اداء الفيديو في البحث والمشاهدات والتفاعل اللي حصل عليهم. وغالبا في التطبيق بتاع فيد اي كيو بيبين بس الدرجة بتاعة الاكشن اللي انا عملته اللي هي شغلي انا على الفيديو، لكن الدرجة اللي تحت اللي هي من 50 اللي هي الاداء بتكون لسه ما ظهرتش، واحنا لسه رافعين الفيديو جديد، لان الفيديو هو جديد بيكون لسه اداؤه ما بانش. وحتى لو التطبيق ما اظهرش البرفورمانس او الاداء ده فيما بعد، حتى بعد فترة من رفع الفيديو، فاطمنوا وهتفضل برضو نفس الدرجة دي تعتبر درجة كويسة. لو من 50 هتعتبروها من 100 وهتبقى برضو درجة كويسة. يعني لو ظاهر مثلا في احصاءات الفيديو على فيد اي كيو اللي على الموبايل ان انتوا مثلا جايبين حاجة و40 من 50 وكتب فوق انها من 100، مفيش مشكلة برضو كده، انتوا مظبطين الفيديو كويس، خصوصا بعد ما تراجعوا احصائيات الفيديو وتلاقوا ان انتوا محققين معظم الشروط بتاعة فيد اي كيو تمام، يبقى انتوا كده شغلكم كويس. يبقى كل المشكلة بتبقى في اداء الفيديو ان هو لسه ما ظهرش في البحث مثلا او مش واخد تفاعل كويس. وممكن برضو لو اخد تفاعل كويس التطبيق اللي على التليفون ما يبينش الاداء ده زي ما بيبان على الكمبيوتر هنا. فما تقلقوش من احصائيات التطبيق، وطبقوا الخطوات اللي احنا قلنا عليها بتاعه اختيار الكلمات المفتاحيه بالظبط، والفيديو هينطلق معاكم في البحث مفيش كلام باذن الله. يا رب اكون بسطت الموضوع للناس اللي بتقول السيو صعب، وتحت امركم في اي سؤال، واشوفكم المره الجايه مع تيبس مهمه، والى اللقاء.